يا عم ما تشغلش بالك بالفلوس. بس انت بتعمل ايه؟ جايب لي الميداليه ويقول لي ايه رمضان؟ يعني ايه اللي يعني رمضان؟ لو حبيتوا تتصوروا انا هنا فاتح لكم. شفتي حركتين قدام الناس ينفع كده؟ عادي والله. والله ده واجبك اصلا. والله؟ دي مش مشكلتي. شوفي بس اللي انت انا نازل اشممك هوا، انت بتقولي ما بتخرجنيش ما بتخرجنيش، انا كنت اجيب لك يعني ممكن بس تقولي اخر مره بس لما خرجت اقبض امتى؟ يعني ايه تقبض؟ ما هو انت اول الشهر زي اخر الشهر. طب هجيب لك معايا. الفانوس الكبير ده لما اقبض. اسيبك وامشي يعني؟ اسيبك وامشي؟ ما تعمل. الدنيا صعبه على الجميع دلوقتي. اسيبك وامشي؟ والله ما عدتش شفت. عايز اعرفك تاني. يا عم انا همشي يا عم. يا عم ده انت بتستعبطي. أيوة. يعني ايه بستعبط؟ صلوا على النبي يا جماعه. يعني ايه يا بستعبط جماعه يعني؟ صلوا على النبي. يعني حرام ايه عليك على فكره، الراجل تعبان وشقيان، حرام عليك. ما قلنا له يشتغل شغلانه ثانيه بل هو لازم قرف. شغلانه حرام عليك والله اللي انت بتعمليه معاه ده. ماشي أقسم معلش بالله ممكن حرام يشتغل عليك، شغلانه راعي ظروف ان هو راجل وعارف يخطبك اصلا وربنا يقدره ويعرف يتجوزك. حرام عليك اللي انت بتعمليه معاه ده. ماشي مش مشكلتي بس. اللي انت ادام انا خارجه يبقى يجيب لي اللي انا عاوزاه كله. طب صلي على النبي. طب وري لهم كده انت